عم بيخبروني انه ميا يحيي معنا، صارت معنا على الهوا. اوف. ايه بس ميا، good evening my love، how are you؟ I'm great, Adel. Thank you. ايه قبرني انا. Mia, please, I want to ask you a question. Is it true that you are thinking of retiring from porn movies? Yes, Adel, it's true. Why, Mia? Why? You know, Adel, it's becoming a dirty business, and a lot of girls with no experience are competing with me. And to be honest, I'm fed up. اها، خلينا بس نترجم شو قالت ميا. عم بتقول انه ميا قررت تعتزل لانه هذا المجال صار وسخ وصار في كثير بنات عم بفوتوا على هذا المجال بدون خبره. تعدي. يعني بصراحة وصلت لمحل انه خلص، يعني انه شيء يعني she's fed up، يعني انه منه بالنقابه ولا عم يجوا. في ناس عم تتعدى على المصلحه، فهي طفح الكيل معها. عم نترجم، I'm translating. You're right, Mia. We are gonna miss you, especially Rolly and Shadi. Hi, Shadi. شادي رد. Hi ميا. رد عليها، عم تقول لك hi. رديت قلت لها hi؟ رد، ما تستحي. قلت لها hi. Hi ميا. هيدا شادي. This is ميوشا. ميو تغنيش كمان. Mia, tell me please, what will you do after retiring from porn? I'm thinking of going into politics. اوه حلو. عم بتقول ميا من بعد ما تتقاعد من ال porn movies راح عم تفكر تنتقل للسياسة. Okay, you're right. Anyway, it's same shit. Okay? No worries. مثل ما في مثل بيقول بلبنان، مش عليك اياه يعني، تيتي تيتي مثل ما رحتي مثل ما جيتي، او مطرح ما شو اسمه شنقوه. هاي نفس الشيء ال porn وال politics نفس الشيء، مطرح ما شو اسمه شنقوه. Anyway, why don't you come here? Come to Lebanon. Everybody will vote for you. كل العالم رح تصوت لك. Everybody when you come will come. لا ده شو هالقصة؟ لكن everybody will come على الانتخابات يعني. سكرت هي. على كل بدي اقول لك انه على كل مية بدي اقول لك انه كلهم بدهم اياكي عضو معهم بالليستا. Anyways, good luck ميا، والله يوفقك. و بدي احليك اياها باللبناني، انا يمكن تفهم شوية لبناني. بدي اقول لك الله يعطيكي حسب نيتك، وانت بتستاهلي كل خير.